الاكزرسيس نتاع كازا سياج هو تقريبا كيبان. تقدروا ديروا بوز لا بغيتو تنقلوه. هو السويت. الوغ اول حاجه غادي نبداو بها هي طابل دو ريبارتيسيون. طابل دو ريبارتيسيون اللي كيكون على هذا الشكل هذا هو خاوي دابا. هنايا باش تشوفوا لي بورسونتاج مزيان عندنا هنا 15 ديال لونتروتيان، عندنا عندنا 10 ديال لونتروتيان، وعندنا 5 ديال لادمينستراسيون. عندنا 15 لابروفيزيونمون، لاتولي 1 و 2 و 3 عندنا 20 في الاخر عندنا 15 ديال ديستريبيسيون. لتحت عندنا 10 ديال ديستريبيسيون، 25 بالنسبه لكاع لي زاتوليي و10 بالنسبه لابروفيزيونمون. فيمكن لكم دابا ديروا بوز باش تخدموا، ومن بعد فاش غادي نعمروا لكم خذوا الكوريجي. فوالا طابل ريبارتيسيون فاش كيعمر كيولي بحال هكا. كنظن راه باين مزيان. هاد لي دو مونطون هادو هما اللي اول حاجه كيخصنا نخرجوها في طابل ريبارتيسيون، حقاش هما اللي كنعتمدوا عليهم. كنشدوا هاد المونطون كنضربوه في هاد البورسونتاج كنحطوه هنا، كنشدوا هاد المونطون كنضربوه في هاد البورسونتاج كنحطوه هنا، وغاديين بالنسبه ليهم كاملين. وبالنسبه حتى اللين الثانيه كنشدوا هاد المونطون كنضربوه في 5% كنحطوه هنا، كنشدوا هذا كنضربوه في كاع لي بورسونتاج اللي كاينين هنا كنحطوه. فباش نخرجوا هاد المونطون هذا كاينه واحد الطريقه اللي هي سهله بحال هاد الشكل هذا. كنشدوا المونطون نتاع كنحطوا لادمينستراسيون، كنحطوا المونطون نتاع لادمينستراسيون، كنزيدوا عليه. مثلا هنا خدمنا لادمينستراسيون يعني غناخذوا 5% ديال لونتروتيان. 5% نتاع لونتروتيان يعني المونطون نتاع لونتروتيان اللي كيكون هنا. كنقسموها على 1 ناقص 5% فوا 10%. 5% نتاع لادمينستراسيون لا نتاع لونتروتيان، و10% نتاع لادمينستراسيون ايغال. بنفس نفس الطريقه كنخدموا لونتروتيان. ناخذوا المونطون نتاع لونتروتيان كنزيدوا عليه 10% مونطون تاع لادمينستراسيون، كنقسموا على 1 ناقص 5% فوا 10%. والمونطون اللي خرج لنا بالنسبه لهنا لادمينستراسيون فغادي تخرج لنا 28 هنا غادي تخرج لنا 15440. فوالا. وكنشدو هاد المونطون هذا كنحطوه ديال لادمينستراسيون كنحطوه في التقاطع مع ديال لونتروتيان، كنحطوه في التقاطع مع ديال لونتروتيان كنديروا ليه سين موان، حقاش هنا دائما في التوتال دي ريبارتيسيون سكوندير كيخرج لنا صفر. هنا كنزلوا هاد المونطون هذا كنحطوه هنا. في التوتال دي ريبارتيسيون سكوندير ديال السيكسيون اوكسيليير ديال هاد لي زاتوليي وهادو اللي كيكونوا هنايا كنجمعوا هادو بثلاثه كنحطوهم هنا، ونجمعوا هادو بثلاثه نحطوهم هنا، ونجمعوا هادو بثلاثه نحطوهم هنا، وغاديين هكا. فاش كنجمعوا التوتال دي ريبارتيسيون سكوندير كنقسموه على كناخذوا بعدا الناتور دينيتي دوفر كنشوفوا شحال كتساوي لينا. فالناتور دينيتي دوفر سوا كتكون مونيتير بحال هنا 100 درهم d'achat de matière première, soit كتكون فيزيك بحال هنا متر دو تيب اوتيليزي او لا متر كاري دو موس اوتيليزي. هنا عاوتاني هي مونيتير 100 درهم دو فونت دو برودوي فيني. فكنشوفوا شحال شرينا ديال لي زاشا التوتال ديال لي زاشا كنقسموه على 1000 وكنحطوه هنا باش كنقسموا التوتال ريبارتيسيون سكوندير على النومبر دونيتي دوفر وكيعطينا الكو. كذلك بالنسبه لاتولي 1 لاتولي 2 لاتولي 3 كناخذوا المتر دو تيب اوتيليزي يعني شحال خدمنا ديال المتروات ديال التيوب. وهنا في لاتولي 2 كناخذوا المتر كاري دو موس اوتيليزي شحال اوتيليزينا ديال الموس ديال البونج مثلا كنقسموا هذا على هذا وكيخرج لنا الكو. لور ديال مان دوفر ديال لاتولي 3 ديستريبيسيون 100 درهم دو فونت دو برودوي فيني يعني كناخذوا لي فونت ديال هذاك الشهر كنقسموهم على 100 كنحطوهم هنا. فانا غادي نعمر لكم الطابلو دابا.
فوالا طابل ريبارتيسيون ها هو عمرناه. هاد المونطون هذا منين جبناه من لي زاشا انا كاينين في لينونسي. لي زاشا كناخدو الكونتيتي اشتي بشحال شريناها، كنضربو الكونتيتي بشحال شريناها، الكونتيتي الثانيه بشحال شريناها، الكونتيتي الثالثه بشحال شريناها، كنجمعوهم كاملين. فاش كنجمعوهم كنقسموهم على هاد الالف اللي كاينه هنايا، وكنحطوا المونطون اللي خرج لينا في النومبر دونيتي دوفر. باش كنقسموا على هذا كنقسموا على هذا كيخرج لنا الكو. وهذا هنا نفس الطريقه هنايا ديال 4000 ديال المتر دو تيب ايتيليزي هي اللي كاينه هنا، كاينه في الكونسوماسيون. يعني شحال ايتيليزينا ديال المتر دو تيب. هي هذه هنايا تيب دو ميتال كونسوماسيون 40000. نفس الطريقه هنا بالنسبه لاتوليي دو متر كاري دو موس ايتيليزي عندنا 30000 هي هذه سيناها من هنايا 30000 متر كاري دو بلوك دو موس utilisé. بشحال خدمنا 30000 متر كاري. في لاتوليي 3 هنا عندنا لور ديال المان دوفر. هنا ما كناخدوهاش من هاد الطابلو هذا، فكنجيو للمان دوفر. لي زور ديال المان دوفر اللي عندنا هنايا هي مان دوفر ديريكت لاتوليي 1 2 3. كناخدو ديال 3 اللي هي كيف ما هنايا 3700. كناخدو 3700 كنحطوها في الطابلو. هيا هنايا في لي فونت كناخدو لي فونت. كنجيو لي فونت هنا شحال بعنا ها هما لي فونت. كناخدو 60000 كنضربوها في 450 درهم بشحال بعنا البياسه. فالمونطون اللي خرج لينا كنقسموه على 100. هاد 100 اللي عاطينا هنايا وكنحطو المونطون هنا. ومن بعد كنقسمو توتال دو ريبارتيسيون سكوندير على النومبر كيعطينا الكو. توتال دو ريبارتيسيون سكوندير على النومبر كيعطينا الكو كذلك بالنسبه ليهم كاملين. فوالا غادي نكونو دابا خرجنا طابل دي ريبارتيسيون اللي هو من اهم الحوايج في الكونطابيلتي اناليتيك. فغادي ندوزو دابا باش نحددو الكو داشا. الطابلو ديال ديتيرميناسيون ديال الكو داشا كيكون على هاد الشكل، كيكون فيه ليليمون كونتيتي كو انيتير والمونطون. فكأي شارج يعني اي كو اللي هو شارج فيه لي شارج ديريكت وفيه لي شارج انديريكت. لي شارج ديريكت يعني اللي متعلقين ديريكت بالعشا ديال تيوب دو ميتال. الحوايج اللي متعلقين ديريكت بالعشا ديال تيب دو ميتال. هنا في الحوايج لي شارج اللي انديريكت اللي بحال ما متعلقينش ديريكتومون بالعشا نتاع لي تيب دو ميتال. الوغ اول حاجه متعلقه بهذيك كنحطو البري. كاينه هي البري داشا. فالبري داشا كنمشيو كنجيبوه من الطابلو. وهذا تيب دو ميتال خرج لينا هنايا 4000 41000 كنضربوها بشحال شرينا هادوك لي تيب دو ميتال. شريناهم ب37.5 درهم. الا ضربناها فيها غادي تعطينا غادي نشوفوا واش كاين شي حاجه اخرى من غير البري داشا اللي كاينه في لي شارج ديريكت. فغادي نمشيو لينونسي كيف ما كنشوفوا هنايا هما عطينا اوتر شارج ديريكت داشا بالنسبه لي تيب دو ميتال. وبالنسبه للبلوك دو موس غناخدو حنا ديال البلوك ديال تيب دو ميتال اللي هي عاطينا لينا هنايا 6150 درهم. فمادام عاطينا هما 6150 درهم فغادي نمشيو حنا ديريكتومون غادي نحطوها في المونطون 6150 درهم. ما كاينش كونتيتي ما كاينش بوينتا. هي هادي اوتر شارج. فوالا هنا عندنا اوتر شارج. فغادي نمشيو دابا غادي نشوفوا لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت دائما في اي كو لي شارج انديريكت كنجيبوهم من طابلو دو ريبارتيسيون. هنا عندنا في طابل دو ريبارتيسيون ديال لابروفيزيونمون عندنا 272000. غادي نضربوها في 10 في هذه غادي تعطينا فوالا شحال عندنا. نو بالنسبه لا ماشي ما غاديش نجيبوها من طابل ريبارتيسيون. فكناخذوا هذا المونطون هذا اللي خرج لنا هنا كنقسموه على هاد الالف اللي خرجت لنا في طابل دي ريبارتيسيون ديال سيكسيون ابروفيزيونمون. كناخذوا هذا المونطون اللي خرج لنا هنا كنقسموه على 1000 اللي عندنا هنا وكنحطوه لنا. كنقسموه على 1000 كنحطوه هنا فغادي تخرج لنا هي.
وفاش غادي نضربوها في الكول اللي خرج لينا في الطابل دو ريبارتيسيون، يعني غادي نضربوها في 10.5. 16 فوالا. فباش يخرج لينا هنا الكود 10 كنشدو الطوطال نتاع هادو، كنجمعو هادو كاملين كنحطوهم هنا. فانا عندي لي مونطون، يعني نتوما تقدروا ديروا بوز وتحسبوا هذاك الشيء. فكناخذوا الطوطال اللي خرج لينا هنا وكنقسموه على الكونتيتي اشتي ديال لي تيب دو ميتال. الكونتيتي اشتي عندنا هنا هي 41000، يعني شرينا 41000 درهم، شرينا 41000. المهم كنقسموا هذا الطوطال اللي هنا كنقسموه على هذا، كيخرج لينا الكون اللي هو كيخرج لنا 38.04. ودابا خرجنا الكود اشان تاع لي تيب دو ميتال. فبنفس الطريقه باش ما خرجنا التيب دو ميتال غادي نخرجوا نتاع لي بلوك دو موس وديال البيس دو تيسي. ندوزو دابا البلوك دو موس. فوالا هنايا خرجنا الكود اشان تاع البلوك دو موس اللي حتى هو كيف ما قلنا الكو يعني شارج، فيه لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. هما لي شارج ديريكت، شارج انديريكت. لي شارج ديريكت هما بري داشا، ولي زوطخ شارج اللي لقيناهم في لي نونسي ديجا. هنا هي هادي اللي هي عطاتنا 13500 حطينا هنا. البري داشا شرينا 27000 ب10 دراهم، خرجت لنا هي هادي 283500. كيف ما قلت لكم كناخذوا هذا المونطون كنقسموه على هاد الالف اللي عندنا في طابل دو ريبارتيسيون. هاد الالف ردوا البال ديما بقاو تقسموا على هاد الالف اللي في طابل دو ريبارتيسيون وكنحطوه هنا. فاش كنضربوه في الكول اللي خرج لينا في طابل دو ريبارتيسيون اللي هو 10.5. وي 10.5. الوغ وكنجمعوا هاد الطوطال ديال هادو كاملين كنحطوه هنا وكنقسموه على الكونتيتي اش تي وكيخرج لنا الكو. انا باش نخرجوا الكود 10. فوالا بنفس الطريقه غادي نخدموا لي كود اشا نتاع لي بياس دو تيسي. البياس دو تيسي فيه البري داشا في الشارج ديريكت. عندنا شرينا 9000 ب5 دراهم، هي هادي 50. شرينا في السيكسيون ابروفيزيونمون، خدينا هذا قسمناه على 1000 خدينا هذا قسمناه على 1000 عطانا هذا، ضربناه في الكول اللي خرجنا في طابل ريبارتيسيون خرجنا هذا المونطون. جمعنا هادو بزوج حطيناهم هنا قسمناه على الكونتيتي اش تي خرجنا هذا الكو هذا اللي هو الكود 10. فبالنسبه دابا سالينا نكونوا سالينا الكود 10 نتاع لي ماتيير بروميير بثلاثه بلوك دو ميتال تيب دو ميتال اللي خرجنا الكود ديالو هو 38.04. الكود 10 البلوك دو موس اللي خرجنا الكود ديالو 11.11 و50.5 بالنسبه للبياس دو تيسي. فدابا من بعد ما الشركه شرات هاد لي 3 ماتيير بروميير شنو غادي دير ليهم؟ فغادي خاصها غادي تمشي غادي تاخذهم ستوك. فدابا غادي نخدموا الفيش دو ستوك. فوالا كيكون الكونت دانفونتير بيرمانون دو ماتيير بروميير، يعني في كل شهر كنديروا الكونت انفونتير بيرمانون ماشي كيف ما كنديروا لامورتيسمون كل اخر عام. فهنا في الستوك كنديروها كل شهر، يعني كنشوفوا السولد انيسيال اللي كان عندنا في الاول شهر، كنشوفوا لي زونطري يعني داكشي اللي شرينا، كنشوفوا لي سورتي داكشي اللي خرج من الستوك مشى للوزين باش يتصايب، وكنشوفوا ستوك فينال يعني من اللي خرج داكشي من الوزين مشى يتصايب شحال بقات عندنا في الوزين ديالنا. فهنا غادي ناخذوا ستوك انيسيال فكتكون في لي نونسي كيكونوا عاطينا لينا هنايا ستوك او 1/4/2010. فعندنا 4000 متر بوغ 150206.25. فهنا غادي نحطوها عندنا 4000 بوغ 150 فهنا بالنسبه لي زونطري اللي كيكونوا هنايا لي زونطري هما اللي غادي ناخذوهم من الكود 10 اللي صايبناه. الكود 10 من هذا الكود 10 كناخذوا هذه الكازي كامله.
هذه كامله كناخذوها بحال كنديروا ليها كوبي كولي من هنا كنحطوها هنا في لي زونطري، حقاش هي اللي دخلت لينا للستوك فاش شريناها دخلت لينا للستوك. هي شحال 41,038.04. فوالا فغادي نجمعوا الطوطال نتاعو بجوج نحطوه هنا، ونجمعوا الطوطال نتاعو بجوج نحطوه هنا، ونقسموا هذا على هذا وغادي يعطينا الكو هنا. فهنا الا جمعناه غادي يعطينا هي وهنا غادي يعطينا 45,000. إلا قسمنا هذا على هذا فغادي يعطينا هنا الكو هو 38. فالكو اللي كيخرج لينا هنا الكو اللي كيخرج لنا هنا فكنبقاو نخدموا به في كاع لي كو، يعني كنحطوه هنا وهنا وهنا. فوالا عندنا عاوتاني لي سورتي هما كيف ما قلنا هما الكونسوماسيون. هي هذه الكونسوماسيون اللي عندنا حنا كونسوماسيون. شحال تكونسوما في هذاك الشهر؟ عندنا 40,152. فوالا ستوك فينال شحال بقى عندنا في هذاك الشهر؟ هي كاينه هنا في لينونسي ستوك فينال، هي هذه اللي عندنا 4,990. نضربوها حتى هي في 38. فوالا فإلا لاحظتوا هنايا إلا جمعنا هذا مع هذا ما غاديش يخرج لنا قد هذا مع هذا، ما غاديش تخرج لنا 45,000. إلا جمعنا 40,000 مع 4,990 فخصنا واحد العشرة، باش نكملوا 5,000 باش تخرج لنا 45,000. فهذيك العشرة كنزيدوها هنا بليس 10 كنضربوها حتى هي في 38 380. فاش كتخرج لنا هنا فكنديروا مالي، فكيكون سميتو المالي. عاد هنا كنديروا التوتال فهنا كتخرج لنا 45,000 حتى هي في 38 كتعطينا نفس المونطون. ضروري خص يخرج لنا نفس المونطون اللي كاين هنا. الا جمعنا هادو ثلاثه اللي كاينين هنا غادي يعطينا نفس المونطون اللي كاين هنا. فوالا دابا خرجنا السي اي بي نتاع لي تيب دو ميتال، يعني الكونت انفونتير بيرمانون ديال لي تيب دو ميتال ديال هذاك الشهر. شحال دخل شحال خرج شحال كاين. هادي غادي ندوزو دابا باش نديرو السي اي بي ديال لي ماتيير بروميير الاخرين. فوالا السي اي بي ديال لي ماتيير الاخرين ها هو كيف ما كتشوفوا هنا. عندنا ستوك انيسيال عندنا 5,000 عشرينها بهاد المونطون هذا دخلت لينا من الانفونتير ديال من الكود عشا ديال هي هذه كيف كتشوفوا هنا 27/11. هزيتها اوتوماتيكمون حطيتها هنايا كوبي كولي، جمعت هادو بجوج حطيتهم هنا، جمعت هادو بجوج حطيتهم هنا، قسمت هذا على هذا عطاني الكو ديريكت. خدمت بهاد ال11 هذه كيف ما قلت لكم كنهزوها كنحطوها هنا وكنخدموا بها فيهم كاملين في السورتي اللي خرج لينا هنا. السورتي خرجت لينا 30,000 حطينا 30,000 هنا ضربناها في الكو اللي ديجا خرج لنا هنا في الاول حطينا المونطون. فكنجمع الستوك فينال بحال في الاول هنا. فهنا بقات ناقص زايده لينا واحد العشرة ديال المتر كيوب اللي زايده. فالو حنا غادي نقصوها وغادي نسميوها بوني. فاش كنقصوها هنا كنسميوها بوني. فوالا باش نقادو ليكليبر باش تخرج لنا 32 بحال هنا 32 في 11 كيخرج لنا نفس المونطون 352,000. بنفس الطريقه كنخرجوا السي اي بي ديال بياس دو تيسي. ها هو عندنا هنا ستوك انيسيال 1000 اللي كانت عندنا ديجا وزدنا دخلنا 9,000 هي هذه اللي كاينه هنا 9,000 هزيناها حطيناها كوبي كولي في لي زونطري هي هذه. فكنجمعوا التوتال كنحطو هنا، نجمعوا التوتال كنحطو هنا، كنقسموا على هذا كنهزو هاد الكو كنخدموا به هنا. السورتي هي هذه خرجت لينا 9,000 بياس دو تيسي اللي خرجات بنفس بالكو اللي خدمناه، وكنجمعوا التوتال وكنجمعوا هادو هنا. فدابا من بعد ما صايبنا الكونت انفونتير بيرمانون نتاع البياس نتاع الماتيير بروميير، فهاد الماتيير بروميير اللي شراتها الشركه خصها تبرودويها
فاش كتبرودويها غادي نحسبوا واحد الكو اخر حتى هو سميتو الكو دو برودكسيون. هذوك لي ماتيير يمشيو للبرودكسيون. فوالا الكو دو برودكسيون اللي غادي نخدموا به دابا. كيف ما قلت لكم الكو فشارج كيفين فيه داخلين فيه لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. هنا عندنا لاتولي 1 لي شارج ديريكت. اول شنو هما لي شارج ديريكت اللي داخلين في الكونسوماسيون فالبرودكسيون؟ هي الكونسوماسيون. اول شارج هي الكونسوماسيون. فوالا الكونسوماسيون فشحال كونسومينا في هذاك الشهر هي شحال كنجيبوها من السي اي بي نتاع لي تيوب دو ميتال. الكونسوماسيون هي السورتي، هي السورتي. هاد السورتي هذا يعني خرج من ستوك. فين غادي يمشي؟ غادي يمشي للبرودكسيون. سي لوجيك. خرج من ستوك غادي نهزو هاد كيف ما هو نديرو كوبي كولي لهاد البارشي. فهي عندنا 40,000 في 38 فوالا. فتاني شارج ديريكت بالنسبه للكونسوماسيون فاش جبنا هذيك السلعه الماتيير بريمير حطيناها في لوزين باش تخدم فغادي خصنا الخدامه اللي غادي يخدموا علينا. فهذوك الخدامه حتى هما كنخلصوهم يعني كيطلعوا لينا لي شارج مان دوفر ديريكت. المان دوفر ديريكت المان دوفر ديريكت هما السوايع ديال دوك الخدامه اللي خلصناهم كنجيبهم من هنا. هي عندنا لاتولي 1 عندنا 3500 ساعه ب 25 درهم. فغادي نحطو هنا 3500 ساعه ب 25 درهم. فغادي نحطو هنا 2920. فهنا في لي شارج في شارج انديريكت كيف ما قلت لكم كنهزو النسبه بشحال مساهم في طابل دو ريبارتيسيون. فغادي نمشيو لطابل دو ريبارتيسيون اللي هو هذا لاتولي 1. كنهزو هاد الكاز هذا كنهزو 40,000 كنضربوه في 1.5 كتعطينا 6000 بهذا الشكل. نحطو هنا سيكسيون اتولي. سيكسيون اتولي هي هادي 40,000 في 1.5 تعطينا 60,000. فوالا. فهنا في التمرين فعندنا لي زونكور يعني لي بياس اللي خدمناهم في الشهر اللي فات وما ما خرجوش ما مشاوش ما كملوش. يعني لي زونكور اون كور دو برودكسيون باقي ما كملوش. لي زونكور انيسيال هما اللي بقاو لينا من الشهر فات ولي زونكور فينال هما اللي شاطوا لينا حنا هذا الشهر اللي بقاو لينا. فات كاينين لي زونكور هنايا. فوالا لي زونكور ديال لاتولي 1 عندنا انيسيال هي هذه 6200 والفينال عندنا 5000. الانيسيال غادي نحطو هنا الانيسيال قلنا 6200 وفي الفينال عندنا 5000. ففي لي زونكور انيسيال كيتزادوا ولي زونكور فينال كيتنقصوا. ديما هذه قاعده الفينال لي انيسيال كيتزادوا والفينال كيتنقصوا. يعني الانيسيال كيطلعوا لينا الكو والفينال كينقصوا لينا من الكو. فسالينا دابا ديال لاتولي 1 فغادي نخدموا بنفس الطريقه ديال لاتولي 2 لاتولي 3 ولا باش نخدموا الكو دو برودكسيون. فوالا سالينا دابا الكو دو برودكسيون هنايا كيف ما قلت لكم في ديال لاتولي 2 كاينه الكونسوماسيون خديناها من سي اي بي. المان دوفر خديناها من الطابلو اللي عندنا في لينونسي. سيكسيون اتولي كاينه في طابل دو ريبارتيسيون في الانيسيال. فهنا في لاتولي 2 عندنا غير ستوك انيسيال يعني عندنا غير ستوك انيسيال. غادي غير نزيدو المونطون اللي عندنا في ستوك انيسيال اللي هو 3500. فهنا عطينا لي ديشي بحال الديشي شاطوا لنا دي بياس اللي غير كيخسروا ما كنخدموش بهم شاطوا لينا. هذوك لي بياس كيف ما قالوا لنا في لينونسي كنبيعوا شاطدنا 300 بياسه كنبيعوهم ب 20 درهم. فلا ضربنا 300 في 20 درهم فعطينا 6000. هذيك 6000 مادام حنا بعناهم ودخلنا الفلوس برودوي يعني غادي ينزلوا لينا لي شارج فكنقصوهم من لي شارج. فوالا هنا كنجمعوا هادو حتى هما. فنفس الطريقه كنخدموا لاتولي 3 اللي هو الكونسوماسيون مان دوفر. هنا عندنا السيكسيون اتولي اللي كنجيبوها حتى هي من الطابل دو ريبارتيسيون. كيف ما كتلاحظوا هنا هي هذه 37006 هي هذه 37006. فكنجمعوا كاع لي مونطون اللي كاينين هنايا وكنحطوهم هنا. كاع لي مونطون
كنحطوهم. فهنا ما كنجمعوش كاع لي مونطون. هنا ما كنجمعهمش، كنحطو هنا الكونتيتي اش تي اللي هي الكونتيتي برودويت هنا. الكونتيتي برودويت، فكنقسمو الطوطال نتاع هادو على الكونتيتي برودويت، فغادي يعطينا الكو دو برودكسيون هو هذا اللي عندنا هنايا. فدابا من بعد ما سالينا الكو دو برودكسيون كيف لوجيكمون كيف ما قلت لكم قبيله، فاي بياسه تصايبات فين خصها تمشي للستوك. مادام غادي تمشي للستوك فغادي نصاوبوا ليها فيش دو ستوك ديالها اللي هو السي اي بي، الكونت دانفونتير بيرمانون. فوالا الكونت دانفونتير بيرمانون هو هذا. عندنا هنا ستوك انيسيال، يعني شحال كان عندنا في ستوك في الاول. هنايا ستوك في الاول فوالا كانت عندنا 1000 سياج كرسي تصايب، يعني احنا صايبناه في البرودكسيون. كرسي كان شاط 1000 كرسي اللي كان شاط عندنا هنا في البرودكسيون، برودوينا 9000 في الفونت بعنا 6000. فشحال شاط لينا 4000. كيف ما هنا تشوفوها هي ستوك انيسيال اللي كانت بقات لينا، شحال برودوينا، شحال بعنا، شحال شاط لينا. فوالا كنجمعوا هذا كيف ما في السي اي بي نتاع الماتيير بروميير، كنجمعوا هادو كنحطوهم هنا كنضربوا في الكو اللي خرجنا. هذه راه هي الكو دو برودكسيون كيف ما لاحظتوا، راه هي هذه 301 اللي خرجت لنا في الكو دو برودكسيون. كنجمعوا هادو بزوج كنحطوهم هنا، وكنجمعوا هادو كنحطوهم هنا، كنقسموا هذا على هذا باش يخرج لنا الكو بنفس الطريقه. الكو اللي خرجنا هنا كنخدموا به كيف ما قلت لكم انايا كاملين. لي سورتي هما لي فونت باش نعرفوا لي سورتي هما لي فونت، يعني اللي خرجوا لينا من ستوك ديال البرودوي مشاو تباعوا. هنا في ستوك فينال شحال بقى لينا، فكنضربوا 6300 المونطون سيرات. كنجمعوا هادو كنحطوهم هنا، ضروري خص يخرجوا لينا هادو هاد لي دو لين هادو بحال هذا بحالو بحال هذا اوبليغاتوار، يعني شحال عندنا في ستوك شحال خرجنا. فمن بعد ما كنديروا الكونت انفونتير ديال لي سياج اللي هما الماتيير فيني، البرودوي فيني. فوالا كنساليو كندوزو دابا الكو دو روفيان. كيف ما قلت لكم اي كو فراه شارج، ففيه شارج ديريكت وشارج انديريكت. في الشارج ديريكت عندنا الكو دو برودكسيون دو برودوي فوندو اللي هي كتكون لابريفياسيون ديال سي بي بي في، كو دو برودكسيون دي برودوي فوندو. فشحال بعنا هو هذا. كنشدو هاد الكازي هذا اللي هنايا كنهزوها كنديروا ليها كوبي كولي كنحطوها هنا. فوالا فهنا في الديستريبيسيون شارج انديريكت. في الديستريبيسيون منين ديما كنجيبوا لي شارج انديريكت كنجيبوهم من طابل ريبارتيسيون. هو هذا هي هذه 27 كيف ما كتلاحظوا هنا 27 هي هذه، ف 1.6 هي هذه المونطون اللي خرجنا هنا هو هذا. فوالا كنجمعوا هذا كنجمعوا مع هذا وكنحطوه هنا ما كنجمعوش هادو بجوج. كيف ما قلت لكم في اي كو راه ما كنجمعوش هادو بجوج. كناخذوا هنايا الكونتيتي اللي شحال بعنا حنايا من بياسه، شحال من بعنا كنحطوه هنايا. كنقسموا هذا المونطون اللي خرجنا هنا اللي هو الطوطال ديال هادو بجوج خرجنا هنا، كنقسموا على هذا كيعطينا واحد الكو. هذا هو الكو دو روفيان، هذا هو الكو دو روفيان اللي عندنا. فمن بعد ما كنساليو الكو دو روفيان كندوزو للريزولطا اناليتيك باش نحددوا الريزولطا اناليتيك. هذه هي العلاقه ديال الريزولطا اناليتيك فالبري دو فونت مو الكو دو روفيان. لوجيكمون يعني بشحال بعناه كنحيدوا منه بشحال طلع علينا. اسيدي بعناه البري دو فونت بعنا 6000 بياسه ب 450 درهم، فهذا هو الشيفر دافير ديالنا ديال هذاك الشهر. الكو دو روفيان خرجت علينا طلعت لينا هذيك 6000 بياسه ب 300 وصباح. هي هذه هذا الكاز هذا كامل كنهزوه كنحطوه هنا حتى هو. فما كنجيبوش شي حاجه من عندنا كيف كتشوفوا. داكشي يا كيكون عندنا في الطابلو يا كيكون كنجيبوه حنا كنحسبوه من الطابلو اللي قبل. فوالا كنشدو هذا كنقصوا منه هذا كيف ما قلت لكم هنا راه ناقص هذا كنحطوه هنا كنديروا لهاد الكونتيتي هادي. ما كنحطوش ماشي كنجمعوا هذا، كنشدوا الكونتيتي شحال بعنا 6000 بياسه. فكنشدوا المجموع ديال هادو اللي هو هذا كنقسموه على هذا كنحطوه هنا. اش كيعني هذا المونطون اللي عندنا هنا، هذا الكول اللي عندنا هنا؟ فكيعني ان كل بياسه كل كرسي باعته الشركه في ذاك الشهر فكيتربح فيه 142 درهم فاصلة 8. كل كرسي باعته الشركه في ذاك الشهر كتربح فيه 142 درهم فاصلة 8. فوالا كنظن حنا سالينا دابا وصلنا للريزولطا اناليتيك اللي هي اخر حاجه في الكونطابيليتي اناليتيك.
فإلا ما فهمتوش شي حاجه ولا حتى نتوما الا بغيتو ديروا شي فيديو ديروه ان شاء الله نستافدوا كاملين. الا ما فهمتوش شي حاجه تقدروا تسولوا، تقدروا ترسلوها في فيسبوك للسيت او لا الفيسبوك ديالي ديريكت. نشوفكم ان شاء الله في شي فيديو اخر. شكرا.